السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف بقيتو؟ تنتمنى انكم تكونوا على خير وبخير واحسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد التحفة اللي هي عبارة عن كونسول، وسبق لي انني قدمت في القناة ديالي واحد لا كونسول بالمراية ديالها الا بغيتو ترجعوا تشوفوها. ودابا غادي نقدموا هاد التحفة هذه اللي على هاد الشكل، هذه هي بالمراية ديالها. الا بغيتو تشوفوا كيفاش درت لها يلا معايا ان شاء الله باش نبداو على بركة الله. غادي نحتاجو الكرتون كما لاحظتوا، اللي غادي ناخد فيه القياس ديال 56 سنتيمتر في الطول، وهنا غيكون عنده جوج ديال العرض، واحد فيه 33 سنتيمتر والاخر غيكون اصغر اللي فيه 12 سنتيمتر. وهذا الشكل هذا غادي يكون على شكل ترابيز، ما عرفاش بالعربيه شو سميتو ولكن تسمى ترابيز. اذا غادي نرسم وغادي نقطع، ومن بعد غادي نرجع لكم باش تشوفوا قطعه اخرى اللي غادي نصوب على شكل ترابيز مي غيكون اصغر. وهنايا تنقطع الشكل الثاني اللي رسمت وقتها، قطعه على شكل ترابيز حتى هو، غير هذا تيكون صغير على الثاني اللي فيه 24 سنتيمتر على 14 على 11 سنتيمتر، وفيهم 4 ديال القطع. وهادو هما الاشكال اللي قطعت في الاول. وهذا الشكل الثاني الثالث اللي هو ترابيز، ولكن غادي يكون العرض ديالو صغير على الاخر. اذا هنايا هادو القطع ب4، وحده كبيره وحده صغيره، غادي نلصقهم مع بعضياتهم ونرجع لكم. كملت هذا المستطيل بالتلصاق. دابا غادي نثبت لداخل هذه القطع ديال الكرتون اللي قاصحين، هو واحد المستطيل باش الكرتونه تكون واقفه مزيان وثابته. وهنايا كما لاحظتوا غادي ناخذ هذه القطعه ديال الكوتر بلاكي اللي تتكون في الاطار ديال الصور. خديت غادي نقطعها وغنديرها نثبتها من التحت على شكل قاعده ديالها.
وهنايا غادي ندوزو عاوتاني لهاد القطعة هادي الصغيرة اللي تتلاحظوا كي درت لها حتى هي درت لها السكوتش ودرت لها نفس الشيء كما درت القطعة الكبيرة. ودابا درت نفس الطريقة اللي درت بها الأولى، درت لها ديك الكوط بلاكيل اللي لصقته من التحت ونثبتو بالشمع، وغادي نقطع جوج قطعات مستطيلين بديك الكوط بلاكيل اللي غادي نثبتو على هاد الطريقة باش الكرتونة تثبت مزيان مبقاش تمشي وتجي. وهنا خديت ديك المستطيل الطويل وقطعت اشرطه كما تلاحظوا، وغادي نبدا نلويهم على هذا الشكل. قبل خديت القياس ديال ديك الحافه ديال ديك الجانب ديال ديك الكرتون، خديت نفس القياس كما تلاحظوا نفس القياس وقطعتهم على طريقه اشرطه على هذا الشكل باش غادي نديرهم لداخل. نشوفوا الطريقه كي غنصوبهم، علاش؟ باش نثبت به الكرتون لداخل، باش الداخل ما يبقاش خاوي منين نسد الكرتونه. وهذه اخر قطعه اللي غادي نحتاجو ديال الكرتون. وهذه كرتونه صغيره اللي عمرتها بالحجر باش نتقل بها القاعده، هي اللي غتكون القاعده. غادي عمرتها بالحجر وسديتها بالشمع، ومن بعد غادي نثبتها لداخل. هي واحد البوليستيرين باش عمرت هاد الكرتونه. رجعت وخديت القطعه الاولى اللي درت لها على هذا الشكل ديال الترابيز اللي صبغتها باللون الفضي،
وغادي ندير هاد الاشرطه هادو ديال هاد السكوتش على الجوانب. غندوز لمرحله الزين. غادي ناخد الغراء الابيض ديال الخشب، وغادي ناخد هاد الحبيبات ديال الزاج اللي سبق لي شريته من ايكيا، وسبق لي درت منه كونسول واحده اخرى. غادي ندهن وغادي نزين بديك الحجارات. وغادي نستمر على هاد الطريقه حتى ندير الجوانب كلهم، ومن بعد غنخليه ينشف. وغادي نعاود ثاني من الفوق باش غادي نثبت عليه ديك الحجر. غادي نعاود له ندير عليه هاد الغراء الابيض باش يثبت، ونخليه المره الثانيه ينشف. وهادو القطع بثلاثه اللي بقاو غادي نغلفهم بالورق، الورق ديال المرايه، على هذا الورق اللاصق اللي على شكل مرايه، اللي هو اللي غادي نغلف به هاد القطع بثلاثه. وهذه هي القطعة اللي غادي تكون في الأرض، اللي عمرتها بديك بالرملة، اللي عمرتها بالقطع ديال الحجر لأنها ثقيلة. غادي درت لها هذيك الكونتر بلاكاي اللي لصقته من التحت، اللي غادي تكون هي اللي غتكون في الأرض. والقطعة المستطيلة اللي تنوريكم غلفتها بهذا الورق اللامع. هذه الجهة اللي غتكون من التحت اللي ما تتبانش غلفتها باش تكون نقية، والجهة الفوقانية من بعد غادي ندير لها المرايات، والجوانب غلفتهم بديك الورق اللاصق ديال المرايه. وهنا كما لاحظتوا من بعد ما لصقت ديك الورق ديال المرايه تنحيد له ديك البلاستيك اللي تيكون على الوجه، وغادي نزين بهذا الشريط ديال هذا الشريط هذا لاصق اللي اللون ديالو فضي، اللي غادي نزيد نزين به الجوانب باش ما يكونش ديك الشوائب تيبانوا ديال التلصق ديال الوراق. وهاد القطعه هذه غادي نثبتها فوق ديك المربع اللي غيكون هو القاعده التحتانيه. لصقت عليه هذا، ثبتو مزيان بالشمع، ومن بعد غادي نزينو بديك الشريط اللاصق. وهنايا غادي ندير نفس الطريقه اللي درت في القطع الاخرين. غادي ندير ديك الشريط الفضي اللي غادي نديرو على الجوانب. وهذاك هو المستطيل اللي خليت ما لصقتش فيه الورق ديال المرايه، لانني غادي ندير فيه هاد المرايات هاد القطع ديال المرايات اللي مربعات على هاد الشكل اللي فيهم 28 سنتيمتر. غادي نلصقهم.
وغادي نحتاجو ل 6 ديال المرايات صغار اللي فيهم 10 سنتيمتر، وغنلصقهم من الجنب. وفي الاخر حيت السكوتش اللي كان تما، وغادي نلصق فيه هاد الاشرطه اللي قطعت من الورق، من الورق هذاك ديال المرايه، اللي فيه 2 ديال السنتيمتر، وغادي نلصقهم في الجوانب. وفي الاخر غادي ندوزو لمرحله باش غادي نلصق القطع بعضياتهم. لصقت القطعه الاولى الكبيره، ومن بعد ديك الترابيز الصغير، ومن بعد ديك القطعه اللي غتكون هي القاعده. وفي الاخر غادي نلصق ديك المستطيل اللي غيكون هو الفوقاني اللي فيه المرايات. بطبيعه الحال غادي ناخذ القياسات باش غادي نلصق عليه ديك القطعه الكبيره. وبقى الزين الاخر هو اللي درت ديك الحجرات، ديك الموزايك، مربعات صغيره حتى هو على شكل مرايه، اللي درتهم في الجوانب، في الجوانب، باش زينت بهم في الاخر. وهنا دزت مباشرة للمراية باش غادي نزينها، اللي القطر ديالها فيها هي على شكل بيضاوية اوفال، فيها 60 سنتيمتر على 40 سنتيمتر. وغادي نبدا نزين بهاد الاحجار المربعة على هاد الشكل هادو. وانتم تقدروا تعوضوهم باحجار اخرى الا عندكم. اذا غادي نبدا نزين في هاد المراية على الدورة كلها، وغادي نستعمل هاد الغراء هادي ب 7000 والشمع معاه، ولا تقدروا تستغناو على الشمع وديروا غير هاد الغراء ديال ب 7000. وهنا غادي ندوز للصف الثاني. كما لاحظتوا غندير الصف الثاني اللي غادي ندير حتى هو الدوره كلها. وفي الاخر هذا هو الشكل النهائي ديال هذه المرايه اللي شفتوا، اللي جات تحفه. ومن اللور غادي نعلقها بهذا الكروشي هذا اللي هو عباره عن كروشي ديال الحديد اللي خاصو يهز الثقل ديال هذه المرايه لانها ثقيله. غادي نثبتو ب 7000 مع هذاك ديال الشمع. وتشوفوا الشكل النهائي ديال هاد المرايا كي جات راقيه وجميله مع هاد لا كونسول اللي قدمت اليوم، اللي عجبتني وبغيت نشارك. جات تحفه وبغيت نشارك معكم هاد التحفه هادي. وتنتمنى كما عجبتني انا هاد الفيديو تكون نتوما عجبتكم. ولا عجبتكم الفيديو تنتمنى انكم ديروا لي اللايكات بحال دائما باش تشجعوني. وبارك الله فيكم على التعليقات المحفزه اللي تتخليو لي، صافي شو كور تتخليوها لي لان تتعطيني واحد الشحنه ايجابيه. وبالنسبه لاول مرات يكتشفوا القناه ديالي تنتمنى انهم ما يتردوش انهم يديروا الاشتراك. وان شاء الله نتلاقاو فيديو اخر. تنتمنى ان ما نكونش ثقيله عليكم اليوم، طولت عليكم في هذا الفيديو. على الله نكون خفيفه وظريفه على قلوبكم، ونقول لكم نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر باذن الله. ونقول لكم تبارك الله عليكم على الغزالات، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.